سلام سلام كوراتن فتواتنا channel بيتسب همين يخم لي دق عبيت واي دحنا ديكم أنا سلامية نسخاتهم قاع سلام كتخونوا إن تمنه لوم معنتي كم تتريوا لهم أو كتما عدو قدام هينو نايليز بوتا خلت ميت كاري يحيزلهم مسئل لهم لذا خلت ميت كاري بتعمي يركش حوريت له قاوله بعمت خفريت له لقود أيخوني ونتحق المنقار بتعمي يركش نايليز بوتا أيخا بتعمي دس لنا نايليز بوتا دينا أسكال حفتي أمسلنا كتما عدو قدام لهون يخون بعمت لأنا حملي قد خفريت زلو أمسلنا زورهم يلو معنتي يو معلتا أخويلو حيزلهم مسئل لهم قدم كل دمال channel حدث صونهم شير لايك سبسكرايب مقوار بيتسو هونو بيتسو يزخونهم دما لايك شير ناقورهم كتاعتو بتحتنا حتت ونتحق المنقار بيتسو يزخونهم ما من النقار لا أيد ليكم مخنياتو كل جزية زبديتات زي لمسو دخامير يخم لايك قورو شير قورو معالتا ولقو بديلك أطالك مسأكو مالتو ياون خدلا قدينا كم تتريوا لهم بتعمل دسيبلي بتعمل يدس لنا زابوتا عاب خلته مونغو بتي فقات التسرحية زابوتا نالتركم قاولة صفيح سرقة على بخلته جز بعد سلاسة لحظة مالتيو كم تتريوا لهم حاشوات راقفو قاولة بزح نجرلو جزاتات لسرح مالتيو رأيو زابوتانا مسيانيا حد باجئ من اللواي رأيو زي سرقة رأيو بتيلا حد جز رأيو بعد سرقة لحظة ليو بتعمل يدس لنا حق من نجار بوتو زي ولا نسرح بوتات جورله أي خافي بتعمي يدس لنا سرقات سلولو المعدل أي حواتي رأيوه منقوله فوق الله زي السرح رأيوه تابوتانا جين أما أقل ينيع بعفتي حد باجو من الحازت إنجدي حد باجو من الحازة بزح الساعات زباجو من قاس كندي مهانت فلت ونيكم حبريت عليه بتعمي يركش نايليز بوتا يتقامي التول حواتي أو يتقمك أيو كاوله بوتو بتعمي يركش يتقمك أيو جين تايدو تشجرسي بتلي أبسطت زلو لعمت أي خفكاي خفلي تهلو أبعد خير حاجين يقول أكايو مالت ندحر ز خفلي تدعلي تود بهندوزي عامت ندحر توالسي يقول أكايو أبعدنا من مسرح يلا من قليل إنجدي بزح نجار اللوا زرو لا أخذ ماني حتىكمي بين نايليز كونج أيو حدا سفيح يو ميتر وعيه هوني قلت ميت حمسة كاري 300 كاري قلت 100 كاري نايليز لبس حكنا تخلت 100 كاري كندي سرايز عامل سرح لتفولت ولهمنا بتعمي سفيح زابوتا زيام بتلي أبزح الساعات بوتا بتعم يروحوا سحواتي بتلي سدت لوس سب لجنة ولدي لجنة أحوات لسعود عرب لمرز على لسعود عرب لليبيا لمرز على لليبيا بقى أو خين خنا دولها قرش لا أخذ لي ونت ليه حسوا يسوي الشط اللي بوتا أبزح الساعات ونت حق أيه ليه حسوا ولدنا تايم ما تقبشين أوز خين قد حانو خوية تشلل والخوية دلال زبط أني بزينة لفنينا بزينة بقى ولا دخعت على لا تأي شيء ترسدد ما تشمسي السلا نبر لا بزين حردنينا وبزين تكسلنا ناولو دللتنا فرار حسي هم غير ما بقى لي حاس ولد ناس ونتحق المنغاري حواتي بزح الساعات اليوم حاسيون بوتا لشط سبيلي تايما بقى سيلها سدس سلالمروص بقى دقم مالتي بزي بلبيا بزي بسعود عرب ليتنغرا عوالات المصلوا بتلي بزح الساعات سولن هصاون تقولعو نامولقاي المصلوا ازي ولا دغني وني عدنا كنغركم يخلي ونت حواتي بقى لولو شواويتو هندو شكلن لأسيا قوي بزح الساعات سراح يلا كاوله من قد لحام يقوينيو كاول ولاد دقيقة يبيلها بقى متصلو خلي يبلها محنا قيو زو ولاد على لا تشواويتو مسراد سلازي تعيك كل اليوم بمسارة التلعلو بوتا أبزح الساعات ودي يكون قالي يكون بزي قدس لسدس للمرز تولاد قعت على لا تأي شيء ترسدنا بوتا بحمزيات عينتيوم رخي سنية مالتيوم إذا بوتا زيام إذا خلت 100 كاري واقع هندي والوالو مسيلكم حدا نتبي حمشته اسكاب حدا نتبي حمشته خلت 100 كار مالتو نص ابوتا كاوله امني رأيو ز امني رأيو ازي مالتو حدا باج امن اللويو كاوله تصرقاتات رأيو بعد 30 زي لكم بعد 30 رأيو بليه مالتو رأيو خلت تقص صرقا الحزيو سلازي المبرعيو لتمت بتعمل دس لوليو زابوتا زيا كيتمطلكم بعمت خندي خفريت له مال سلالكال بعمت ل 10 تخلت شحنو بعمت 10 تخلت شح مالتيو كاول البوتا حد نطحمش لكم يا حد واجئ من للوا بعمت له 10 تخلت شح قفليت علو نايليز بوتا ايو نايليز بزحت ودن يرخن صحف علي نايليز بوتا اغنيل خني اخو ولا بوش تصحف علي ችግር يولي ወይ ደሞ بزي ለጽحف علي ቁጥር ስልክ ቀምጠልኩም ይብደም ቢገርኩም በዓል ገዛ ተራዳዱ መጀመሪያ ላይ ደላል ደውልኩም ካው ዝደላለ ከደሓ ሕዝኩም ማለት ይና رأيو بتعمي يدس لبل زابوتا زيا بتشا كي تملطلهم
1.5 سي قليل يو كاوله قليل يلو لكم لخ حواتي تبوتات عمامنت سلللو كاوله ناليز بوتات سللخونه كاوله 200 كارت سلزخونه لوزي يو قليل يلو كلهمنا بزح الساعات للو مشارفتنا ያው ትቦታለ ምርአይ ከዚ ቦታ እዚ ብጣዕሚ ቆንጆ እዩ ኣብ መንጎ ክልተ ፎቃት ስለልውዕሎ ማእከል ስለልውዕሎ ተደሊኻ ናይ ስራሕ ትገብሮ ኢኻ ተደሊኻ ድማ መንበሪ ኢኻ ትገብሮ ኢኻ እዚ ቦታ እዚ ፅርጋ ለሓዘ ብክልተ ገጽ ኣበይ ይርከብ እና እዛ ቦታ እዚ ኣብ ቃኒኻ ቦታ ምንም ኣይርከቢ ብቻ ግን ሃገርና ሙሉእ ሰላም ይግበረልና ሃገርና እንድሕር ሰላም ኮይኑ ኩሉ ነገር ተረጋጊዑ ንእስ ለለለ ላብ ስደት መሪጽንዮ ዓዱ ሰሪሕ ክበልዕ በቃ ህፃውንቱ ቆልዑ ምንም ዘይፈልጣ ስኡለን በቃ ብሱምያ ስዑድ ዓረብ ንዮ ታዩ ከጋጥመነው ዝ መንገዲ ታዩንዮ መንገድ ከተኻልኺሉ ዲዩ ሰርሕሉ ዲ ተሰበው ዝለለኸ ምንም ይንጠ ይፈልጣ በቃ ስኡለን ደለልት እናመለቁ ቆልዑ ለበለ ይመጽሎ ኣብዚ ሕስ ሰዓት ማለት እዩ ወላድ ድማ ከም ትልወልኩም ዩና መጀመርያና ዘረባና ነውዝሕኩ ትርጉም የውሊ ቦታ እንድሕር ትገዛእ ኮይንክን ኣሕዋተይ ክንድዝያንዮ ለይኮነቱ ቦታ መጀመርያ ጽቡቅ ገርፍረዮ ኣነ ልብል ግን ኩሉ ግዜ መትከል ካልኾንስ ደስ ይብለካ 300 400 ካልትገዞ መትከል ካልኾን መትከልሲ ብሕጋው ለፍቆ ድዩ ምንም ችግር የውሊ ዋላ ወዲያ ኳቸቶዮ ዋላ በረኻ ይኹን ግን ከዓ መትከል ኮነለው ቦታ ሓማይላ አልጸንሐካ ካብ 400 500 ባንክ ተቀመጥ ኣዛ ቦታ ድብረ የብልካ ተዓርፍ ማለት እዩ መትከል ተኮይኑ ለይጠቅብ ግድግዳ ድዩ ዋላ ሶኻ ናይ 5000 ና 6000 ቡሊኮት ካራገፈ ቢልካ መድሐዝ ቦታ ክብ ገይርካ ተስርሕ ማለት እዩ ኣው ይኹን ማለት እዩ ዓይን ዋና ኻኳሲ ኣቲኻ ተሸጦ ትኽእሊኻ ዋላ ካሊ እዩ ጸልኻ ዓይን ዋና ኻ ተሸጦ ትኽእሊኻ ያው በደንብ ገይርኩም በተለይ አስደት ዘለኽን በደንብ ገይርኩም ቦታኽን ናርአኽን ግዛ ኣብዚ ሕስ ሰዓት ብዙሕ ነገር ኣሎ ብዙሕ ነገር ኣሎ እዩ ማለት እዩ በተለይ ትግራይ ሁሉ ብቅርሽ ስለልኾነ በቃ ብቅርሽ ተኣማሙን ለሓድር ሃምሉ ሰብ ትፈልጣ ድሕወቲ ብዙሕ ሕስ ሰዓት ሁሉ ነገር ናይ እግዚአብሔር እዩ ሃፍትና እግዚአብሔር ድኽነትና እግዚአብሔር ትረፍ ደለልካ ከዓ ከሐልፈልካ እዩ እግዚአብሔር እንድሕን ትረፍ ለይበለልካ ከዓ ሃመልካ ትነብር ኢኻ ስለዚ ገዛ ስርሕካዮ ለፈራሲ ቅርሺ ተቀሚጡ ነይሩለ ተደካ እዩ ኣብዚ ሕስ ሰዓት ብዙሕ ነገር ተማሂርና ኢና ብሳላ ስደት ማለት እዩ ኣብ 4 ዓመት 5 ዓመት ብዙሕ ነገር ሕሊፍና ሃሚኔሩ ህዝቢ ላበይ ኣትዩ ህዝቢ ብዙሕ ነገር ስለልተማሃርና ብዙሕ ኣይተጨነቕ ኣሕዋተይ ማዕረይ በተለይ ኣብ ስደት ዘለኽን 1.5 ክረክብ ደው 1.6 ክረክብ ደው ኣብ ከተማ መቐለልኽን ብዙሕ ተጨናነቕንየክን ግዜ እዩ ዝውስን ኣሕዋተይ ግዜ ሃሚኔሩ ሃሚኒዮ ስለዚ ናይ ልሙዓንተ ቪድዮና እዚኣ ትመስል ነይራ ብካሊ ቪድዮ ስካዕ ካልመጽስ ናይ ደቂ ዓበይቲ ዋየ ኣብዚ ኣክፍለኩም እያ ፈቲኩም ክትኮንኩም ግን ላይክ እናጎርኩመቱ ባይ ባይ